أنت بتعتقد إنه المسيحية كافرين؟ نعم. لماذا؟ لأنهم كفار. لماذا كفار؟ لأنهم أشركوا بالله عز وجل. أنا الصراحة بفهمش كتير بالفصحى، بس إذا بينفع تفسر لي إياها بشكل عام، شو قصدك من هيك؟ تمام، سأوضح لك. يعني أنت تؤمن بالثالوث؟ نعم. تمام. تؤمن بثلاثة شخصيات، الآب والابن والروح القدس، صح؟ هو ليس شخصية، أنت بتحكي عن شخصيات. أقانيم. لا، هي اسمها أقانيم، صح ولا لا؟ صحيح. تمام. الأقانيم، ما معنى كلمة أقنوم؟ هي كلمة سريانية تعني شخص أو ذات، وفي المقابل اليوناني لها هيبوستاسيوس، وفي اللغة العربية شخص. أوكي. معناتها أنت أوضح لك إياها كيف. أنت تؤمن بكم شخص؟ تؤمن بثلاثة. لا، أنا أؤمن بشخص واحد. من هو الشخص الواحد هذا؟ الشخص الواحد اللي هو تعال نحكي كقصة مثلا. يعني ما تحكيليش قصة، يعني مثلا حاليا بس أقول لك بس اصبر علي، بس لو سمحت يا اصبر علي عشان نفهم واحدة واحدة. انت لما من الذي تعلق على الصليب؟ الاب ولا الابن ولا الروح القدس؟ بس أنت بتأمنش إنه تعلق على الصليب. مش نحن، انا نسأل فيك انت، باعتقادك انت، طبعا احنا لا نؤمن. تمام. باعتقادك انت، من الذي علق على الصليب؟ الاب ولا الابن ولا الروح القدس؟ هو الابن. تمام. طيب والاب والروح القدس تعلقوا على الصليب؟ لا. خلاص، معناتها هم ثلاثة، لأن لو كانوا واحد لكان قلت هم الثلاثة هم تعلقوا على الصليب، لكن ما دام قلت الابن هو الذي تعلق على الصليب والآب والروح القدس لم يعلقوا على الصليب، إذا خلاص انتهى الأمر، إذا هم ثلاثة. طيب سؤال آخر، في حادثة التعميد في نهر الأردن، سامع بها هذه القصة ولا لا؟ سامع، مرة سمعت فيها. طيب تمام. حادثة التعميد لما تم تعميد يسوع الابن في نهر الأردن، الأب صدر صوته من أين؟ من فوق، من الجنة، من السماء. تمام. طيب والروح القدس كان على شكل ماذا؟ وروح القدس ما ينفعش تتخيل فيه كشخص أو كإشي، هذا كروح. كان حسب النص كان على شكل ماذا؟ ما بعرفش صراحة. كان على شكل حمامة حسب نص إنجيل يوحنا، كان على شكل حمامة. الروح القدس موجود فيك وموجود فيه أنا كمان يا رجل، غير خليني من موجود فيا ولا موجود غيري، نحن نناقش في هذه الحادثة. حسب هذه الحادثة في الأناجيل، الروح القدس كان على شكل حمامة، والابن كان في نهر الأردن، والأب في السماء. كم واحد هؤلاء؟ بس أنت يعني الحمامة فكرة كشخص؟ جاوبني بس لو سمحت. تعال أطلع لك الصورة من بس أوكي، أنت قلت لي 3 أشخاص، الحمامة شخص؟ يا رجل لا حول ولا قوة إلا بالله، ركز معايا. قلت لك كلمة أقنوم معناها شخص. أقنوم معناها شخص. إيه، الحمامة شخص هو شيء مستقل بذاته. يعني الحيوان صار شخص؟ إيه، صار شخص طبعا. إيه، من الناحية اللغوية نعم شخص.